يعني أنا شضابة؟ تدري يا سواق أنا شضابة. روح حق رايلي وخله يقول لعيالي أمهم شضابة. يعني أنا شضابة؟ تدري يا سواق أنا شضابة. روح حق رايلي وخله يقول لعيالي أمهم شضابة. يعني أنا كذابة؟ تدري يا سواق أنا كذابة. روح حق رايلي وخله يقول لعيالي أمهم كذابة. يعني أنا كذابة؟ تدري يا سواق أنا كذابة. روح حق رايلي وخله يقول لعيالي أمهم كذابة. يعني أنا كذابة؟ روح حق رايلي وخله يقول لعياله أمهم كذابة. يعني أنا كذابة؟ تدري يا سواق أنا كذابة. روح حق رايلي وخله يقول لعيالي أمهم كذابة. هاي معكم دانا. طبعا أبيكم تقيموني تقييم تقليدي بالكومنتات من 10.